في مكالمة، لو ترد عليها انتهيت. كنت نايم عادي والساعة تقريبا 3 الفجر. فجأة دق تليفوني، رقم غريب بدون اسم. طنشت بالبداية، قلت أكيد غلطان، بس دق مرة ثانية. هالمرة رديت. بالبداية ما كان في صوت، بس نفس ثقيل، كأنه واحد يركض أو خايف. قلت ألو ألو، منو؟ فجأة سمعت صوتي قاعد يقول لا ترد لا ترد، سكر الحين. جسمي كله تيمد. قلت منو هذا؟ الصوت رد علي، إذا ما سكرت الحين راح يشوفك. وقبل لا أتكلم سمعت باب غرفتي ينفتح ببطء شوي شوي، وأنا للحين قاعد أكلمه بالتليفون. فجأة قام يصارخ، قال التفت وراك. التفت وشفت نفسي واقف عند الباب شايل التليفون ويتصل علي. ومن يومها أي رقم غريب ما أرد عليه.